السلام عليكم اخوان، رجعنا لكم فيديو جديد في قناة اسره عبدو. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على واحد المرض اللي هو مرض شائع عند بزاف مربين الدجاج، اللي هو مرض الشخره. ان شاء الله اليوم غنصايبوا واحد الوصفة طبيعية للدجاج ديالنا. دابا اخوان غادي نطحنوا هادشي هذا كامل. كما كتشوفوا اخوان هذه النتيجة بعد الطحين.